لحد هذه الحلقة؟ بسم الله. انا jeune صغير راني خدام في هذه الارض، راني من 2012. بويا كانوا عاطينها له من 87، كان يفلحها. من بعد مي كان يفلحها بويا مسكين بدا يكبر، ولاو يقيسوا فيها تاع الزوبيا. كان عندي شوية تاع دراهم، بغيت نروح نشري ارض. بويا قال لي لا بغيت ربي ودي تدي دعوه الخير، ارواح ولدي ارواح، ما تشريش ارض، ارواح نخدموا في هذه الارض. كي بديت نغرس فيها شريت 400 شجرة تاع زيتون وبديت نغرس فيها. كي شريت الشجرة شوية كبرت، قعدت نشري ونغرس نشري ونغرس، وصلت 700 شجرة تاع زيتون، 700 شجرة تاع زيتون. الكرمة راني غارس 400، عندي الداليه، عندي النحل، عندي كل ما يلزم، عندي تركتون، عندي خدامه. راني متمسك وما نطلقهاش، ما نطلقهاش خاطرش حشقتها، ما نجمش نطلق هذه الارض. على نطلقها؟ علاش هذه الضيعة كيما هكا؟ الا كان نطلق هذه البلاد ما كاش مشكل، تديها الدولة وتخدمني انا موظف تاعها، نقعد انا نقابلها، انا نخدم فيها. معليش هذه الارض تاع دولة وانا تاع دولة والانتاج تاع دولة وكلشي يولي للدولة.